شيخ حكمت، قرب تقلك، يمكن ما وصلكش الخبر منيح. امبارح لغوا قانون قيصر. يمكن انت عامل واخذ وضعية المزهرية او وضعية اعمل نفسك ميت. بحب قول انه ما عادش في هرج، ما عادش في هرج خالص. الهرج يعني الكلام اللي بدك تقوله خالص ابلعه. حكومة إرهابية، حكومة المجتمع الدولي بدهمش إياها، اللي عم تدعي المجتمع الدولي، اللي عم تدعي أمريكا اللي هي بتمون على إسرائيل وبتأمرها لإسرائيل، تأمرها أمرها إنه وقفي دعم لجبل بخشان. شو بده يصير بحالتك؟ والله المشايخ في السويداء من مزيد خداج لابن بدران لكل المشايخ، حتى مشايخ قنوات، مش قادرين يتحملوا، مش قادرين يتحملوا العصابات اللي مكنتها من رقاب العباد. ولك يا زلمة صارت السويداء مرتع للدعارة ومرتع للمخدرات ومرتع للذبح والقتل والخطف. لك فيش امان، ولك فيش اكل، فيش جاعوا الشباب. طب الرواتب تقدرش تدفع اذا قطعت عنك سوريا، حكومة بسوريا كهرباء رح تجيب لك اسرائيل كهرباء، رح تجيب لك مي، رح تجيب لك طحين. ولك انت ما قرأت تاجر البندقية، بتعرفش تقرا، بتعرفش تقرا تاريخ ولا لانك جاهل جاي من كاراكاس، من كاراكاس، ها، من فنزويلا. شو قاعدين تعملوا بفنزويلا؟ كنتوا بالشرط يا عمي، بالشرط يا شيخ حكمة، بالشرط. اسأل عنكم الشباب عنكم بالقنوات شو بيقولوا عنك وعن الفندق اللي على طريق قنوات اللي فاتحوا دعارة. قريبا عاجلا وليس آجلا راح يصير في انقلاب عليك يا شيخ حكمة. اسمع من هالذقن، ها، اسمع من هالذقن. يمكن نشوفك عند دوار المشنقة، ضب شناتيك انت وشيخ نص دكة ابنك واهرب. قريبا في السويداء. يعطيكم العافية خيي.